التمساح الطائر أخطر المروحيات الروسية وقاتلة الدبابات الأوكرانية. K-52 العدو الأول للتشكيلات البرية من الدبابات والمدرعات، تعرف باسم مروحية التمساح، وتعرف لدى الناتو أيضا باسم هوكومبي. تصنف كمروحية هجوم واستطلاع، وهي ثنائية المقعد، تعمل في مختلف الظروف الجوية ليلا ونهارا، وهي مشتقة من مروحية القرش الأسود K-50. تم تصميمها من قبل مكتب كاموف التابع للشركة الروسية للمروحيات. المواصفات العامة للتمساح الطائر: ظهرت التمساح لأول مرة في ديسمبر عام 1996، وكان أول طيران لها في يونيو عام 1997. بدأ إنتاجها المتسلسل عام 2008 في مصنع أرسينييف للطائرات شرقي روسيا، ودخلت الخدمة الروسية في إبريل عام 2011 لتحل محل مروحيات القرش الأسود K-50 بالقوات الجوية الروسية. تتميز المروحية بالتصميم الفريد للمراوح، حيث لا تمتلك مروحة ذيل، في حين إنها تمتلك مروحيتين علويتين تدوران عكس اتجاه بعضهما البعض، وتعرفان علميا باسم كواكسيال روترز، والذي يمنح المروحية القدرة القصوى على المناورة والثبات والاتزان والدوران حول محورها بسرعة كبيرة، والاستفادة القصوى من طاقة المحرك للرفع والدفع، بعكس مروحية الأباتشي ذات مروحة الذيل التي تأخذ جزءا من هذه الطاقة. يبلغ طول المروحية 16 مترا، وارتفاعها 5 أمتار، وعرضها 14.5 مترا. يتم دفع المروحية بمحركين توربينيين طراز VK 2050، يولد كل منهما قوة قدرها 2400 حصان، ليدفعان التمساح بسرعة قصوى بلغت 315 كيلومترا في الساعة، على ارتفاع يصل إلى 5500 متر، بمدى عملياتي يصل إلى 520 كيلومترا، ووزن إقلاع أقصى 10.8 طن. أنظمة الحماية الإلكترونية وقمرة القيادة: يتكون طاقم المروحية من فردين داخل قمرة قيادة مدرعة بالكامل ضد الطلقات من عيار 12.7 ملم، وشظايا الطلقات المنفجرة من عيار 23 ملم، في حين أن الأنف وشفرات المراوح محصنتان ضد الطلقات من عيار 20 ملم، كما توجد حماية كاملة لخزانات الوقود ضد الانفجارات والتسريب. تعتبر التمساح المروحية الوحيدة في العالم المجهزة بخاصية قذف مقعد الطيار عند إصابة المروحية، حيث يتم تفجير شفرات المراوح ثم ينفتح زجاج القمرة ليتم قذف الطيارين. مروحية التمساح مزودة بمنظومة حرب إلكترونية من نوع بريزيدنت اس، وهي حزمة متكاملة للحماية والتشويش ضد أنظمة الصواريخ والمدفعية المضادة للطائرات، ويمكنها رصد الصواريخ المحمولة على الكتف ستانجر وإيجلا من مسافة 10 كيلومترات، والصواريخ جو جو مثل السايد وايندر والLR 73 من مسافة تصل إلى 50 كيلومترا. كما يقوم نظام بريزيدنت اس باعتراض ورصد أشعة الليزر المنبعثة من أجهزة قياس المسافات الخاصة بأنظمة توجيه الصواريخ المضادة للطائرات، ويوفر حماية متكاملة في زاوية 90 درجة أفقيا و360 درجة رأسيا. كما يتم حماية المروحية بنظام إطلاق الشعلات الحرارية فليرز، والرقائق المعدنية شيفز، المضللة للصواريخ الحرارية والرادارية. أنظمة الرصد والتهديف: تحتوي مروحية تمساح النيل على رادار فازوترون متعدد الأنماط للمسح الجوي ورصد وتتبع الأهداف الجوية والأرضية، ويستطيع تحديد وكشف العوائق التضاريسية، ويحتوي على نظام تعريف العدو والصديق ومقاومة التشويش الإلكتروني، ويبلغ مداه الأقصى 32 كيلومترا في نمط الكشف جو سطح، مع قدرة رسم الخرائط الأرضية، و25 كيلومترا ضد الكباري، و12 كيلومترا ضد الدبابات، مع قدرة تتبع 20 هدفا أرضية. ويمكنه رصد طائرة مقاتلة من مسافة 15 كيلومترا مع قدرة تتبع 20 هدفا جويا، وهو متموضع في أنف المروحية. تسليح مروحية تمساح: يتم تسليح الطائرة بمدفع شيبونوف
سريع الطلقات من عيار 30 ملم، و6 نقاط تعليق خارجية أسفل الجناحين قادرة على حمل 1000 كيلوغرام من الأسلحة. تشمل 12 صاروخا مضادا للدبابات من نوع فيخر موجه بالليزر بمدى 10 كيلومترات، وصواريخ R-77 وصواريخ أتاكا وصاروخ هيرمس المضاد للأهداف البرية والبحرية، بالإضافة إلى حواضن إطلاق صواريخ حرة من عيار 80 ملم و122 ملم. وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.